ها هي البنات شفتيها من هنا، ها شوف. يلا. هاي وبالصحة والراحة، وهذه كنهديها للمطبخ المغربي. سلام البنات، نتمنىكم تكونوا بخير. انا بغيت نوريكم واحد الوصفه سوفلي بالفرماج ولذيذه بزاف. تقدروا تعملوها في العشاء. غادي نوريكم المقادير. عندنا 100 غرام د الزبده و100 غرام ديال الطحين فورس ويطرود الحليب. هادو في الاول كنخدموهم في الاول، ومن بعد عاد كنديروا هنا عندنا 300 غرام ديال الفرماج الحمر، حنا معروف عندنا الفرماج الحمر. وهنا عندنا 4 البيضات. غادي نفصلوا البيض على الصفر، يتخدم الصفر بوحدو، يتخدم مع الوصفه هذه. ومن بعد غادي نطربوا البيض ونخلطوا كل شيء. المهم نتوما معايا باش تشوفوا كيفاش غادي نعملوا. شويه الابزار والملح، نوجدوا البيض بعد هو الاول باش يكون عندنا سهل. نقسموا الصفر على البيض، غير بشويه البنات باش ما يهبطش لينا الصفر في البيض، لان الا مشى تهبط لينا الصفر في البيض راه ما تيبغيش يطلع البيض. صافي دابا هذا غادي نديرو هنا باش نخدموه. غنطلعوه بحال التيش، خاص ما يكونش فيه نقطه ديال الصفر، اذا كان فيه ما تيبغيش يطلع البيض. بحال هكا تيخص يكون يكون تيجي زوين. بسم الله. غادي نديرو الزبده 100 غرام قلنا، ندير 100 غرام. نزيدو الحليب، تيبدا شويه الخليط يتقال، ولكن ما كنحيدوش يدينا على التحراك باش ما يلصقش لينا الطحين في القلب ديال كاسرول ولا طنجره ولا اي حاجه فاش ما درتو. في الاول كديروا العافيه مهيله، ولكن في التالي ملي كديروا الحليب وكتحلوا داك الطحين تحاولوا تجهدوا شي شويه العافيه. شتي البنات كيف تيكون؟ ها نوريكم في هذه باش تشوفوا السمك ديالها. هانت
شتي هذا هو السمك تاعو، شتي كي داير بحال هكا، داير بحال الفرماج دايب. نحيدوه من فوق العافيه، نديرو شويه ديال الملح حيت راه الفرماج مالح، هو تيبغي الحق تيبغي شويه ديال الملح باش كيجي لذيذ شي شويه. المهم انا عندي هذا البزار البيض، اللي عنده اللي بغى يدير بيض بغى يدير الكحل اللي عنده راه مزيان باش كيجي شويه لذيذ. انا حيت من فوق النار. دابا غادي نزيد هذوك 4 البيضات ونحرك باش ما يطيبوش. دابا غنديرو الفرماج ديالنا. قلنا انا عندي هنا اكثر من 300 غرام. شتي كي تجي ها شوف. دابا غنديروا ليها البيض. يلا انا غادي ندير البيض بشويه. هذا البيض تاع البيض اللي قربنا، ما نحركوش بزاف باش ما يطيحش لينا لاباري طيح لينا. الا طاح لينا ما تيجيش زوين، غير بشويه. في هذا الاثناء كنا مسخنين الفران واحد شويه، واحد 5 دقائق هكا، تنديرو على 200 درجه. المهم هادو راه دهنتهم انايا، هاد القالب هذا دهنته بالزبده، وهاد الجوج تا هما درتهم غير احتياط زعما الا ما قداتنيش هذا لاباري. نخلي الصلصه باش حيت ما تيبقاش الفران يتحل عليهم تيطلعوا. الا تحل عليهم الفران الا بغيتو تشوفوا شعلوا الضو وهكا يلا البنات ها هي خرجتها. المهم بغيت نذكركم لان هي راه كطيب تقريبا 25 دقيقه، ولكن راه تردوا ليها البال، خصكم تبقاو وحدها ما تغفلوش عليها. الا كان الفران سخون راه دغيا تطلع. ها هي البنات شفتيها من هنا، ها شوف هاي. وبالصحه والراحه، وهذه كنهديها للمطبخ المغربي.